أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ساكان الحب قاسة المثال، فقلت لخمرتي لهبي تعالي. ساعت ومشت للهوي في كوس، أهمت بسكراتي بين الموالي. فقلت للصائر القابل بهاني وادخلوا أنتم رجالي، وهموا واشربوا وأنتم جنودي، وساك القوم بالباب الملالي. شربتم فضلة من بعد سكري ولا نلتم ألو باتصالي. مقامكم الأولى جمع ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي. أنا في حضرات التقريب وحدي، يصرفوني وحسبي الجلال. أنا البازي وأشهب كل شيخ، ومن ذا في الرجال يؤتي مثالي. فساني خلعة بتراز عزم، وتوجعني بتيجان الكمال. وأطلعني على سر قديم، وقلداني وآتاني سوالي. وولاني على الأقطاب جمعا، وحكمي نافذ في كل حال. لا ألقيت سر في بحار، لصار الكل غار في زوالي. لا ألقيت سر في جبال، أدكت واختفت بين الرمال. لا ألقيت سر فوق نار، لخمدا وانطفت من سر حالي. لا ألقيت سر فوق ميت، فقام بقدرة المولى تعالي. وما منها شهور أو دهور تمر وتنقضي إلا أتالي. وتخبروني بما ياتي ويجري، وتؤلموني فأكثر أنجد علي. أريدي همة واشتا وغني، وافعل ما تشاء فالاسم آلي. مريدي لا تخف، الله ربي أتاني رفعة نلت المنال. قبول في السماء والأرض دكت، وشوس السعادة قد بدالي. بلاد الله ملكي تحت حكمي، ووقتي قبل قلبك الصفالي. نظرت إلى بلاد الله جمعا، كخردلة على حكم اتصالي. وكل ولي له قدم، وإني على قدم النبي بدر الكمال.
مريدي لا تخف واشم فإني عزوم قاتل عند القتال. أنا الجيل محي الدين اسمي وآلامي على رأس الجبال. أنا الحسن والمخدى مقامي وأقدامي على نوك الرجال. وعبد القادر المشهور اسمي وجدي صاحب العين الكمال. صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله.